ويني ست أبريزة؟ محلك تستعوقها؟ هلا بتجي. خفف عن جحشتك انت. ما أنا جحشتي بحملتها كرمالك. ليش بقى؟ غطاس، بدنا نرجع لنفس العدية. مرتك حلوة وانت راخي الرسن، وما حدا بالحي الا ما بيصبح وبمسي. عما. سمر، توصى فيك الوالد؟ عسلامته بيك حليم، الله يخليه. شو لحن جديد؟ بتحبي سمعك اياه؟ مرة تانية سلم لي على امك. شو بده منك؟ مين؟ شو عم تنهبلي؟ شو بده منك حليم؟ ماشي. آه يا راسي، آه دخيلك يا غطاس، حقني يا أمي، راسي رح يبج. عوافي مرت عمو. نام بدها تيجي العافية، راسي عم ببج وما حدا عم يسأل. آه. لك بنت الحرام ولا سألت. اي سألتك سؤال وجاوبتك. كذابة. كان بدي سمعك لحنه. طالما سمعته شو سألني أكيد سمعتني شو جاوبت. ما جوابك هو اللي جنني. ماذا تاني؟ ايه؟ ماذا تاني بدك تفوتي لعنده ليدندلك على العود؟ بس غطاس، بس بس. ليش شالي مكوم هيك؟ ناطر ستات البيوت تيجلوه. الله يخلي ست البيت اللي كل نهار فيه. شو قصدك؟ سامع مرتك غطاس؟ خلص امي، في موضوع بيني وبينها ما خلص بعد. اعملوا معروف، اعتقوني اليوم، جاي تعبانة من الشغل. اسم الله بالله شغل، كل نهار ولا مكانة الخياطة، انت شو بتفهمي من الشغل اللي بتعب؟ وهيدا شو؟ مش شغل؟ والتكنيس والتمسيح مش شغل؟ ولا الطبخ ما بتعتبريه شغل مرت عمي؟ الله يخليكي مش عايشة لوحدي بهالبيت. ما تعلي صوتك بوجه امي وليه؟ اطلعوا لبرا اعملوا معروف، اتركوني كفي الشغل المكسور. عم تطرديني يا مقصوفة العمر؟